اللهم أذل اليهود والنصارى، اللهم أذل اليهود والنصارى، اللهم أذل اليهود والنصارى والكفار أجمعين. اللهم أنت ربنا ونحن عبادك، نشكو إليك ضعف قوتنا، نشكو إليك ضعف قوتنا، نشكو إليك ضعف قوتنا وخلة حيلتنا، وخلة حيلتنا، وهواننا على الناس، وهواننا على الناس. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وأعزنا ولا تضلنا، وزدنا ولا تنقصنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم احفظ عساكر الباكستان وجيوش الباكستان، اللهم احفظ عساكر بالباكستان واحفظ جيوش الباكستان برحمتك يا خير الحافظين، برحمتك يا خير الحافظين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، وأعزنا ولا تضلنا. اللهم انصرنا على من عادانا، ولا تنصرنا على من أعدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين وفي كشمير وفي كل مكان. اللهم شتت شملهم، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم، اللهم شتت شملهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر أهلنا في غزة، اللهم انصر أهل الغزة، اللهم احفظهم بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم أيدهم بروح القدس. اللهم أنت ربنا وأنت ربهم، وأنت ربنا وأنت خلقتنا، واحفظهم بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. الله أكبر.